راحي يا اختي فراحي، ما انتش عارفه داخله على ايه. هبقى على سن تربي امك مش هتدعق. ما انت كنت قدها لما اتجوزت. عيني شاهده من دماغك، البنت هتكمل علمها. يا عبد الحميد ده بيمد ايده عليا وبيصحيني كل يوم بالشد وبالزخ. يا ستي انت اللي زيك يقعد معزز مكرم في بيته ويجي له اللي يخدم عليه كمان. انا امي طول عمرها ناشفه، اللي عمرها ما خدتني كده في حضنها وتطبت عليا زي بقيه العيال. زي علي ده محتاج واحده تبقى قاعده حاطه ايديها على خدها ومستنيها يا يرجع يا ما يرجعش. يا الملاكه وراش حد غيري في البلد دي. الموت ما بيتعبش غير العايشين بس. لا جوزي ولا امي يعرفوا، اوعي. الاب هو الامانه يا زهر. عايزه تعدم امك يا زهر. بس بقى انتوا كده هتجيبوا لحق بنتي. فايت العروسه على جنينه الارض قال لها يا لون الخدود غالي علينا حبيبي. ما انتي بتغني يا زكية وطبيعية وزينا، امال عاملة كده ليه؟